طيب هاتي نحكي موضوع العرس. شو بدك نساوي في العرس؟ كيما التوانسة كل 7 ايام و7 ليالي. شو السبع الايام وهاي 7 ليالي شو ساوي فيهم؟ نهار الحمام، نهار الوطية. شو نهار الحمام هذا شو نسوي فيه؟ نمشي الحمام. انا وانتي؟ ليه؟ لك شو؟ يا ربي شو انت تقولي لي نمشي الحمام يعني نروح انا ما بعرف تقاليدكم. نمشي الحمام، حمام العروسة يعني نروح الحمام. البنت تروح هي وصديقاتها وهي واهلها؟ اهلها هم يحمموها؟ ليه هي تحمم حالها بس هم يغنوا لها ويصرفوا لها وتمشي وتجيب بالغناء وتعمل يعني حفلة لما يعني مثل عنا بسوريا بالباب الحارة ايه ايه كملي. ايه ايه فهمت عليك. ايه طيب واليوم الثاني؟ اليوم الثاني ليه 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 قبل انا نحب نعمل حاجة اخرى، نعمل حفلة توديع عزوبيه. انا بدي اعملها. وين؟ انت شو بدك تساوي؟ وين بدي اجمع كل البنات. إيه؟ كل البنات اللي إيه؟ موجودة في حياتي ما بخلي. oh thank you جو thank you. بدي اجمع كل البنات ما بخلي بنت. إيه؟ وبدي افش غلي قبل ما اتزوجك واحبس حالي عندك. شو بدك تساوي تفش؟ بدي اسوي كل شيء في هاي الليلة. شو الاشياء اللي بدك تساويها انت بهاي الليلة؟ بدي اروح اسهر معهم. شو ها؟ شو؟ نسهروا. وين تسهري؟ وين تسهري؟ ما بعرف، في مكان يسهروا فيه. ها؟ شبيك يا وائل؟ ما يصير. عيب، شو هاي نسهر؟ يا ودي نسهر نتعشى وناكلوا حاجة نشربوا حاجة. قولي نطلع، لا تقولي نسهر. نسهر عنا في سوريا كلمة عيب، انه تروحي الكازينو. ليه احنا نسهر؟ انا تو قاعدة نسهر معاك. خلاص، لا لا انا بدي اودع عزوبيتي لوحدي انا والشباب. يا والله لما نجي ونقعد نعسها كمان تاني. خليني راسك. انت وحسكويتو ما بتضلوا لحالكم. اسمعي، انا توديعة عزوبيتي بدنا نطلع على ديسكو نشوف بنات. إيه خلاص يعني مشان وين؟ والله لما نهزكم للبليونير يا بنات. انت عارف البليونير انت؟ شو يعني البليونير؟ البليونير في تونس هو اقوى ديسكو في اقوى تونس. شو رايك هلا علقك فوق؟ شو رايك؟ لا والله مو ديسكو. اسمع اسمع، مو ديسكو، مو ديسكو لحتى هاي حتى بالمزح لا تقوليها. اما رح اعمل حفلة توديع العزوبية. ايه بس تقعدي بالبيت تسويها حفلة. شو هذي بالبيت هذه؟ بالبيت لك حفلة كبي وتولي. ايه خلص بستأجر لك شو اسمه مطعم كامل لوحدك. ليه؟ ايه ما يكون في ناس. ليه؟ تظلي انت ورفقاتك مشان تاخذي راحتك. مو مطعم، ما بحب انا مطعم. شو بدك؟ تستأجري البليونير، تستأجري البليونير. شلون يعني؟ انا مو قلت لك بالمزح لا تقوليها. ليه تستأجروا فاضي وانا ظل فيه انا والبنات؟ okay okay يلا اتفقنا. ايه كملي لي هلا. اول يوم الحمام، ثاني يوم شو؟ ليه قبل الحمام توديع العزوبية. طيب هاي خلصنا منها، وبعدين الحمام، وبعدها شو؟ وبعدها يعملوا وطية للبنت. شو هاي الوطية؟ ليه من بعدها فما العقيرة، فما هزين العقيرة. شو؟ بس نحن ما رح نعمل عقيرة لأن ما رح نتزوج في.